السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس غادي نتعرفوا كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون دي زامورتيسمون في الحالة فاش كيكون عندنا لامورتيسمون لينيير والحالة فاش كيكون عندنا لامورتيسمون ديكريسيف. اما بالنسبة فاش كيكون عندنا لامورتيسمون ديروغاتوار فشفناها في الدرس السابق، وتعرفنا كذلك كيفاش نحسبوه، يعني كيفاش نحسبوا لامورتيسمون ديروغاتوار. ناخدو فكرة على التأثير ديال لامورتيسمون قبل ما ندوزو لا كونطابيليزاسيون. تعرفنا على أنه لامورتيسمون هو ديك القيمة اللي كيفقدها ليموبيليزاسيون بمختلف التأثيرات، سواء ليزاج يعني الاستعمال ديالنا ليموبيليزاسيون، أو لا حسب الوقت يعني فاش كيقدام ليموبيليزاسيون وكيفقد القيمة ديالو، أو لا لو بروغري تكنيك فاش كتبان واحد لا تكنولوجي جديده وكتخلي الامور اللي قبل تفقد قيمتها، او لا فاش كنبداو نديرو لا ريباراسيون لي موبيليزاسيون. اذا هادو هما بعض الاسباب اللي كتخلي لي موبيليزاسيون يوقع عليه لامورتيسمون، وهذا الشيء هو اللي كيخلي لاكتيف تنقص لا فالور ديالو، وفاش كتنقص القيمه ديال لاكتيف طبعا غادي تنقص القيمه ديال الريزولتا. وفاش كنديرو واحد لاناليز باش نعرفو مناش جاتنا هاد لا ديمينيسيون دي ريزولتا، كنلقاو يا اما من لوغمونطاسيون دي الشارج، يعني تزادو لي الشارج وخلاو الريزولتا تصغار، او لا لا ديمينيسيون دي برودوي. وكيف ما كنعرفو على انه لامورتيسمون هي واحد لا الشارج اللي هي كالكولي، كنعنيو بانها كالكولي يعني القيمه ديال هاد لا الشارج ما كتخرجش من لونتربريز بحال لي الشارج الاخرين، يعني القيمه ديال هاد لا الشارج ديال لامورتيسمون ما كتكونش ماديه ملموسه، بمعنى ما كتاثرش على لا تريزوروري ديال لونتربريز. هادشي علاش كنقولوا بانه لامورتيسمون هي شارج كالكولي. ومن كل هاد الامور اللي شفنا كنفهموا على انه لامورتيسمون كيزيدو في لي شارج وكينقص لينا في لا فالور داكتيف. وبالنسبه لي شارج فكنلقاوهم في الكلاس 6، وبالنسبه لاكتيف فكنلقاوه في الكلاس 2. نشوفوا لي كونت اللي كنستعملوا بالنسبه للشارج. كنلقاو لي كونت اللي متواجدين في البوست 619 دوتاسيون ديكسبلواتاسيون، وكذلك 639 دوتاسيون فينانسيير، و 659 دوتاسيون نون كورونت. اما بالنسبه لاكتيف فكنلقاوهم في الغيبريك 28 امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون، وكنلقاوهم بالخصوص في لي بوست 281 امورتيسمون دي نون فالور، و 282 امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، 283 امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. وخاص نعرفو على انه لو كونت دو دوتاسيون aux amortissements دائما كتكون عندنا فيه 9 بالنسبة للتخوازيام بوزيسيون. أما بالنسبة للاكتيف فكنلاحظوا على أنه دائما كتكون عندنا الرقم 8 في دوزيام بوزيسيون. إذا هاد جوج الأمور هادو خصنا نردو ليهم البال فاش نكونو كنديرو لا كونطابيليزاسيون، وكذلك فاش نكونو كنبغيو نقلبو في بلون كونطابل، لأنه إلى عرفنا هاد المعلومة هادي أنه بالنسبة للشارج في تخوازيام بوزيسيون كتكون عندنا دائما 9، وبالنسبة للاكتيف في دوزيام بوزيسيون كتكون عندنا 8. إذن غادي يسهل علينا نربحو الوقت، وكذلك نلقاو داك الكونت اللي محتاجين أننا نديرو به لونغوجيسترومون في الجورنال. وبالنسبة لا كونطابيليزاسيون فدائما كنديرو لو 31 12 لأن لي زامورتيسمون كيدخلوا في لي طرافو دانفونتير. هادشي علاش كنديروهم دائما في لو 31 12. وبالنسبه للكريدي فكنديرو امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون بالنيميرو د كونت اللي كيكون 28، وطبعا غادي نتحدد على حسب واش عندك ماتيريال دو ترونسبور ولا واحد لا ماشين، دونك كتحدد شنو هو الكونت اللي غادي تخدم به. وفي المونطون كنديرو القيمه ديال لا دوتاسيون. وبالنسبه للدي بي كنديرو دوتاسيون او زامورتيسمون اللي كيكون عندنا في لي شارج، وقلنا على انه في تخوازيام بوزيسيون دائما كيكون عندنا الرقم 9. وفي المونطون كنديرو دوتاسيون. وبالنسبه لي بيلي كنديرو دوتاسيون انويل دو ليكزيرسيس ان. وبالنسبة للكونت شيماتيك فجميع لي كونت اللي كيتواجدوا في لي بوست 619 639 609
150 يعني اللي متعلقين بدوتاسيون ديكسبلواتاسيون دوتاسيون فينانسيير لي دوتاسيون نون كورونت كنديروهم في الدي بي لانه لي كونت ديال لي شارج كيوقع ليهم لوغمونطاسيون في الدي بي وكيوقع ليهم لا ديمينيسيون في الكريدي. وغادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو في الديسكريبسيون اللي متعلق بالفونكسيونمون دي كونت اللي باغي يراجع هاد الامور هادو، يعني فين كيتوغمونطا عندنا واحد الكونت شيماتيك او لا واحد الكونت معين وفين كيوقع ليه ديمينيسيون. وبالنسبه لي كونت اللي متواجدين في لي بوست 281 282 283 فكنديروهم في الكريدي. نخدمو اكزرسيس باش نطبقو جميع هاد الامور هادو اللي شفنا. دونك قالوا لينا على انه لونتربريز المقاول شرات واحد الماتيريال دو ترونسبور في لو 1 جانفي ان واللي القيمه ديالو هي 160 الف درهم، وقالوا لينا على انه لا ديوري دو في ديال هاد الماتيريال دو ترونسبور هي 5 سنوات، وحدثوا لينا على انه لامورتيسمون اللي عندنا هو امورتيسمون لينيير. Travail à faire, قالوا لينا comptabiliser au journal les dotations des exercices N plus 1. دونك قبل ما نديرو لونغوجيسترومون كونطابل ضروري انه نحسبو مجموعه من الامور. اولا بالنسبه لا فالور دونطري فالقيمه ديالها هي 160 الف درهم، وعطينا بانه لا ديوري دو في هي 5 ديال السنوات. اذا لو طون دامورتيسمون غادي يكون هو 100 مقسوم على 5 واللي غادي تعطينا 20%. اذا هذا هو لو طون دامورتيسمون بالنسبه لهذا الماتيريال دو ترونسبور. وعندنا بالنسبة للدوتاسيون انويل غادي نحسبوه، يعني غادي نديرو 160 ألف درهم مضروبة في 20% اللي كتمثل لينا لوطو دامورتيسمون واللي غادي تعطينا 32 ألف درهم. إذا 32 ألف درهم هي لا دوتاسيون انويل بالنسبة لهذا الماتيريال دو ترونسبور. من بعد غادي نديرو لا كونطابيليزاسيون في الجورنال ديالنا، وكيف ما قلت على انه دائما كنديرو لو 31/12 لانه لي زامورتيسمون كيتعتبروا من لي طرافو دانفونتير. دونك بالنسبه للكريدي غادي نديرو امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور بالنيميرو دو كونت 2834 وبالمونطون ديال 32 ألف درهم. وبالنسبه للديبي غادي نديرو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements du matériel de transport بالنيميرو دو كونت 61934 وبالمونطون ديال 32 ألف درهم. وبالنسبة لي بيلي غادي نديرو دوتاسيون انيويل دو ليكزيرسيس ان. بالنسبة كذلك ل n plus 1 غادي نديرو la même chose، يعني نفس l'écriture غادي نديرو في الدي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements du matériel de transport بالنيميرو دو كونت 61934 بالمونطون ديال 32 ألف درهم. وفي الكريدي غادي نديرو amortissement du matériel de transport بالنيميرو دو كونت 32 ألف درهم. وتردوا البال على انه دائما ما تنساوش لي بيلي لانه ضروري، وبالخصوص في لي زيكزامان كيكون محسوب، يعني كتكون واحد النقطه محدده لهاد لي بيلي. وفي الحاله ديالنا غادي نديرو دوتاسيون انويل دو ليكزيرسيس ان بلس 1. اذا هذا بالنسبه ليكريتور اللي متعلق بالامورتيسمون لينيير. دابا غادي نشوفو اكزرسيس الثاني اللي غادي نشوفو فيه كيفاش غادي نديرو ليكريتور فاش كتكون عندنا لامورتيسمون ديكريسيف. دونك قالوا لنا على انه لونتربريز المقاول خدات واحد الماتيريال دو ترونسبور اللي القيمه ديالو 240 ألف درهم، وأنه خدات هذا الماتيريال دو ترونسبور نهار 14 في شهر 9 اللي لا ديوري دو في ديالو هي 5 سنوات. و لامورتيسمون باش غادي نحسبو يعني لامورتيسمون ديكريسيف. Donc, travail à faire, comptabiliser au journal la dotation relative à l'exercice N plus 1. Donc, هذا هو الكيستيون، لكن خاص أولا نحسبو لو طو دامورتيسمون لينيير اللي غادي يكون هو 100 مقسومة على 5 سنوات اللي كتمثل لينا لا ديوري دو في ديال هاد الماتيريال دو ترونسبور. إذا 100 مقسومة على 5 غادي تعطينا 20%، ومن خلال هاد لو طو دامورتيسمون لينيير غادي نحددو لو طون دامورتيسمون ديكريسيف، واللي غادي يكون هو 20% مضروبة في جوج. ونتوما دابا وليتو عارفين علاش ضربنا في جوج، هاد الكوفيسيون هذا
راه شفنا في الفيديوهات اللي قبل كيفاش كنحددو هاد الكويفيون فاش كنبغيو نخدمو بواحد لو طو دامورتيسمون ديكريسيف. اذا درنا 20% ديال لامورتيسمون لينيير ضربناها في جوج اللي كتمثل لينا الكويفيسيون اللي كتعطينا 40%. اي ابخي كيكون عندنا طابلو ديالنا على هذا الشكل فاش كيكون عندنا لامورتيسمون ديكريسيف. وقلت لكم على انه احسن حاجه تحددها هي الاولى، هي تحدد اشنا هو لو طو دامورتيسمون غوتوني باش غادي تخدم بهكا كتفادى انه توقع في الاخطاء. دونك اولا بالنسبه لوطو ديكريسيف فلقيناه هو 40%، اذا غادي يتوقع عندنا 40% بالنسبه لN والN بلس 1. دابا غادي نحسبو ونحددو لوطو لينيير باش بهكا نعرفو اشنا هو لوطو غوتوني باش غادي نخدمو. دونك غادي نديرو بالنسبه لوطو لينيير غيكون هو 4 مقسومة على 60. علاش درنا 4؟ لأنه الماتيريال دو ترونسبور بالنسبة لإن غادي يبقى عندنا فقط 4 ديال الأشهر، غيبقى عندنا الشهر 9 والشهر 10 والشهر 11 والشهر 12. وبالنسبة ل60 جبناها من 60 شهر اللي كتمثل لينا 5 سنوات، إذا 4 مقسومة على 60 كتعطينا 6.66%. إذا لوطو لينيير هو 6.66%، وكنلاحظوا على أنه لوطو ديكريسيف كبر من لوطو لينيير، إذا غادي ناخدو لوطو ديكريسيف. وبالنسبة ل N بلس 1 غادي نديرو لا ميم شوز، غادي نحسبو شحال لوطو دامورتيسمون لينيير غيكون هو 12 مقسومة على 56. 12 كتعني لينا 12 شهر في N بلس 1، و 56 كتعني المدة اللي غيبقى عندنا هاد الماتيريال دو ترونسبور من N بلس 1 تيدوز 5 ديال السنوات. إذا 12 مقسومة على 56 كتساوي 21.42%. إذا لوطو لينيير غنكتبو في الطابلو ديالنا على أنه 21.42، وكنقارنو وكنلاحظو على أنه لوطو ديكريسيف كبر من لوطو لينيير، إذا لوطو غوتوني هو 40%. من بعد كنرجعو ونحسبو VNA ديبي ديكزيرسيس، وغادي نديرو فيها القيمة ديال 240 ألف درهم لأنها هي اللي كتمثل لينا المونطون ديال الماتيريال دو ترونسبور. وبالنسبة لانويتي غادي نحسبوها، وخصنا نردو البال هنايا على أنه بالنسبة لإن راه الماتيريال دو ترونسبور كيبقى عندنا فقط 4 ديال الأشهر، غيبقى عندنا الشهر 9 والشهر 10 والشهر 11 والشهر 12. بالنسبة لانويتي دامورتيسمون غادي تساوي 240 ألف مضروبة في 40% اللي هي لوطو دامورتيسمون ديكريسيف، وغادي نضربوها في 4 مقسومة على 12 اللي كتعطينا 32 ألف درهم. إذا لانويتي غادي تكون هي 32 ألف درهم. وبالنسبة للكوميل دامورتيسمون غيكون 32 ألف درهم، و في ان ا فان ديكزيرسيس غادي تساوي 240 ألف ناقص لانويتي اللي هي 32 ألف درهم اللي كتعطينا 208. وبالنسبة ل VNA ديبي ديكزيرسيس ديال N بلس 1 غادي نجيبوها من لا VNA فان ديكزيرسيس ديال N. وهاد الأمور هادو راه كنا شفناهم في الدروس السابقة. دونك بالنسبة لانويتي في N بلس 1 غادي تكون هي 208,000 درهم مضروبة في 40% مضروبة في 12 مقسومة على 12 اللي كتعطينا 83,200. وبالنسبة للكوميل دامورتيسمون غادي يكون هو 83,200 زائد 32,000 درهم اللي كتعطينا 115,000 درهم و200. وبالنسبة للفي ان ا فان ديكزيرسيس غادي تكون هي 208,000 درهم ناقص 83,000 درهم و200 اللي كتعطينا 124,800. إذا اللي مطلوب منا دابا هو نديرو لا كونطابيليزاسيون في الجورنال بالنسبة لإكزيرسيس N بلس 1، يعني نحددو هاد لانويتي في الجورنال ديالنا. إذا بالنسبة للجورنال غادي يكون عندنا على هذا الشكل، غادي نديرو لو 31/12 N بلس 1. وبالنسبة للديبي غادي نديرو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements du matériel de transport بالنيميرو دو كونت 61,934. بالنسبة للمونطون غادي نديرو 83,200. وبالنسبة للكريدي غادي نديرو امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور بالنيميرو دو كونت 28,34 بالمونطون ديال 83,200. وبالنسبة للبيلي غادي نديرو دوتاسيون انويل دو ليكزيرسيس N بلس 1.
اذا بهكا غادي نكونوا تعرفنا على الطريقه باش كنديروا لا كونطابيليزاسيون بالنسبه لامورتيسمون لينيير وكذلك بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف، وشفنا شنو هما لي كونت اللي كنستعملوا. في الدرس الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا ثلاثه د الحالات اللي هما اكسبسيونيل بالنسبه لامورتيسمون، يعني هاد الحالات هادو جد مهمين، ودائما يعني في اغلب لي زيكزامان لازم كتعطى واحد الحاله من هاد 3 كا اكسبسيونيل. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله نتعرفوا عليهم. شكرا لكم.